راقب أولادك أكثر مما تراقب مالك، لأن المال إذا راقبته وحفظته وحافظت عليه فإنه إما أن يفنى في حياتك وإما أن يبقى بعد موتك ويكون لمن؟ يكون للوارث. لكن أولادك بالعكس من هذا، إذا أصلحهم الله عز وجل وثبت على صلاحهم وكنت قائد خير لهم. واستمع إلى قول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. حافظ على الأهل، حافظ على الأولاد،